السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم قناة اثاث ثقه. رانا نقراو في les commentaires تاعكم وشفناكم طلبتوا بزاف les canapés خاوتنا، مالا جينا نديروا لكم vidéo spéciale على les canapés اللي راهم متوفرين في محل اثاث ثقه. كيما راكم تشوفوا كاين خمسة les modèles، وان شاء الله راح يزيدوا يدخلوا موديلات اخرى. نبداو بالموديل الاول. كما راكم تشوفوا في هذا الموديل اللي بزاف شباب، راح تلقاو la différence في les modèles، في les motifs خاوتنا. كما راكم تشوفوا هذا les motifs تاعو اللي بزاف شباب. راهو مخدوم كامل بال hêtre خاوتنا، معناتها من الفوق من التحت و même les pieds تاعو، l'encadrement تاعو ثاني خاوتنا، وراهو coffret ثاني. كما راكم تشوفوا يرفد حاجة ما شاء الله، والقاعدة تاعو خاوتنا راهي بال multipli، معناتها حاجة صحيحه، معناتها كي تحطوا حاجة ما تخافوش عليها. السعر تاعو خاوتنا، او بالاحرى السعر تاع les canapés كامل، راهم ب1,700,000. اما بالنسبة les mesures تاعو، الارتفاع راهو 35 سنتيمتر، الطول تاعو راهو بمتر 90، والعرض راهو ب70 سنتيمتر خاوتنا. نروحو نزيدو نشوفو موديل اخر اللي قلت لكم خاوتنا، هما راهم كامل كيف كيف في les mesures وفي الخدمة وفي السعر ثاني، يختلفوا فقط في les designs و les motifs تاعهم. نزيدو نشوفوا الموديل هذا خاوتنا. هذا le modèle كيما راكم تشوفوا ما فيهش un motif، فيه un design شباب وخفيف وجاي simple خاوتنا. يعني حاجة في ال simple، و la couleur تاعو راهي في ال wengé كيما راكم تشوفوا. ثاني كيف كيف خاوتنا، les pieds تاعو راهو بال hêtre، l'encadrement بال hêtre، وراهو بال multipli لداخل خاوتنا، حاجة صحيحه ما عندها خاوتنا. اما بالنسبة les dimensions خاوتنا، قلت لكم بلي راهم كامل كيف كيف. الارتفاع تاعو 35 سنتيمتر، العرض تاعو 70 سنتيمتر، والطول تاعو متر 90. نروحو نزيدو نشوفو موديل اخر خاوتنا، وكاين هذا le modèle اللي راهو في la couleur claire كيما راكم تشوفوا، ب un design اللي بزاف شباب وفيه le motif تاعو ثاني شباب خاوتنا. نضربوا عليه لمحه. كيما راكم تشوفوا le motif اللي راح تلقاوه لهنا خاوتنا، راح تلقاوه ثاني في les côtés ثاني خاوتنا، راهو مخدوم كامل بال hêtre، les pieds تاعو راهو بال plan خاوتنا، معناتها حاجة صحيحه بزاف. ال coffret تاعو ثاني القاعدة تاعو راهي بال multipli، معناتها حاجة صحيحه بزاف خاوتنا. والسعر يبقى هو هو خاوتنا 1,700,000، و les dimensions كيف كيف. الارتفاع 35 سنتيمتر، العرض راهو ب 70 سنتيمتر، والطول تاعو راهو بمتر و90. نروحو نزيدو نشوفوه موديل اخر خاوتنا، كاين خمسة، معناتها صبروا معنا حتشوفوهم كامل ان شاء الله، وان شاء الله يعجبوكم. هذا le modèle كيما راكم تشوفوا خاوتنا، اللون تاع ال coffret من الفوق راهو في ال wengé، واللون تاع les côtés تاعو كيما راكم تشوفوا راهو في ال marron foncé، ب un design اللي ثاني مختلف وبزاف شباب خاوتنا. le design تاعو بزاف شباب خاوتنا كيما راكم تشوفوا، وكي العادة خاوتنا راهو مخدوم كامل بال hêtre، ب hêtre اللي بزاف صحيح خاوتنا، اللي راهو بال plan خاوتنا، حاجة ما شاء الله. وراهو coffret ثاني خاوتنا بال multipli ثاني، حاجة ما شاء الله، تقدروا تحطوا اي حاجة لداخل وما تخافوش عليها. كيف كيف ثاني خاوتنا، السعر راهو ب1,700,000، الارتفاع تاعو راهو ب35 سنتيمتر، العرض راهو ب70 سنتيمتر، والطول تاعو راهو متر 90. ان شاء الله يكون نال اعجابكم ثاني هذا الموديل. نروح نزيدو نشوفوا موديل اخر والاخير خاوتنا. الموديل الاخر كيما راكم تشوفوا le design تاعو اللي راهو بزاف شباب. وراح تلقاو تكميله تاع le design ثاني في les côtés خاوتنا كما راكم تشوفوا، اللي راهو مخدوم كامل بال hêtre، les pieds راهم بال plan خاوتنا، حاجة ما شاء الله، معناتها صحيح بزاف كما راكم تلاحظوا. وثاني راهو coffret بال multipli تاعها خاوتنا، معناتها صحيح بزاف، تحطوا اي حاجة وما تخافوش عليها. وال mécanisme تاع ال coffret تاعو راهو مخدوم ب les pommières كما راكم تشوفوا خاوتنا، حاجة ما شاء الله solide وسهلة الاستعمال. كونوا نالوا اعجاب تاعكم خاوتنا، و les mesures يبقاو هما هما في كامل les canapés. الارتفاع تاعهم 35 سنتيمتر، العرض تاعهم 70 سنتيمتر، والطول راهو بمتر 90، راهم مخدومين كامل بال hêtre. للطلبة والاستفسار الارقام راهم اسفل الشاشة خاوتنا. ان شاء الله يكون نال اعجابكم هذا الفيديو، خلونا ارائكم في les commentaires. ما بقى لي غير نقول لكم بعد الكلام سلام.